السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وبركة. إن شاء الله يا شباب طريقة مجربة وهي علاج الشوكة العظمية الموجودة بالكعب، واللي في بعض ناس بتألموا منها والطريقة العلاجية، أنا والحمد لله رب العالمين كنت أعاني منها والله يا شباب إني لم أستطع المشي عند الاستيقاظ من النوم على أقدامي. من شدة الألم. وحاولت أخذ مراهم أخذ علاجات ولكن الحمد لله ما استفدت لما روحنا على الأردن والفضل لله ذهبنا إلى الدكتور المرحوم وأجعل الله إن شاء الله ثواب الفردوس الأعلى الدكتور رضوان السعد فقال لي يا ابني علاجك عندي قلت له تفضل يا دكتور قال لي علاجك عندي بخمسة 15 قرش قلت له كيف يا دكتور قال لي يا سيدي العزيز اسفنجة 5 قروش وضمت فجل ب 15 قرش قلت له كيف يا دكتور قال لي بتجيب الاسفنجة قلت له نعم قال لي هاي الاسفنجة هاي الاسفنجة يا شباب كما نعلمها تعرفوا هاي الاسفنجة تاعت الجلي وهاي اشتريت باكيت هاي السفنجة يا ابني شو بتعمل فيها اثقبها من النص قلت له نعم قال لي هاي لما تثقب من النص وما تحطها اجلك الله يا شباب ونحطها بالحذاء ملاحظين يا شباب الصورة حطيناها وين بالحذاء لما تلبس الحذاء بيكون أطراف الكعب القدم بيكون متوزع على أطراف الاسفنجة ومحل الشوكة اللي بتكون بالوسط بيكون مفرغة بهاي الطريقة وإن شاء الله يعني هاي المقارنة كيف وتكون مفرغة بحيث انه يتوزع الثقل على الاطراف ومحل الشوكة بيكون مفرغ ما بتتأذى بإذن الله تعالى ولكن قال لي الطريقة اللي هي الفجل قلت له شو المناسب للفجل قال لي يا سيد العزيز كل يوم بدك توكل من ثلاث أربعة خمس حبات خلال خمس أيام ست ايام والشافي رب العالمين طبعا تتفاوت من شخص لاخر. والله يا شباب والله والشاهد علي رب العالمين. رحنا واشترينا كم من ضمه وصرت اكل على الفطور، اقرش على الغداء، اقرش على العشاء وعلى السهره كل حبتين تاكلهن مع سلطه، تفغمهن مع ورقهن كما تشاء. فهذه طريقه والحمد لله يا اخوان خلال خمس أيام إلى ست أيام سبعة أيام والله كأنه شيء لم يكن صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وانعم وأكرم على نبينا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير وبركة.